على بالك بلي الدار كي البحر، فيها fond ما يشوفو حتى واحد، والناس اللي تعيش فيها لازم تحافظ على مواجهها. ايوا علاش اللومة يا محلى العشرة ويا لو كان الدومة. ان شاء الله ما قبل لا يتغمضوا عيني يا بنتي نخليك في دويرتك ونخليك بوليداتك. ربي يفرحك، ضحكي شوية. ندير شنو نبغي، واللي يجي حل فمه قدامي نعطيه بونيه. مانيش باغية نكبر ضعيفة ويحقروني الناس. ابوك صحيح اننا نحارب في ال ring، راك في حرب صح. قبل ما تخوض الحرب هذيك راك دير حرب مع روحك. نحاربوا الشر اللي راهو فينا قبل. شوفوا شكون اللي يقدر يتحمل، شكون اللي يصبر، شكون اللي يطيح الاخر. شكون انت؟ بعثك يا جدك. قلت لك ما تزيديش تقعد تخدمي.